الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مجددا حسن، قناة الصيدلية الاستشارية. اليوم تنقدم لكم واحد جوج ديال المنتوجات اللي هما صالحين للسعال، ومكونين من مستخلصات نباتية طبيعية 100%. وكذلك كنوجدو فيهم واحد المادة اللي هي البروبوليس. مادة فعالة للسعال، وكذلك لهذا جائحة كورونا صالحة ليها بزاف. وكنتمنى أن المنتوجات تعجبكم ونكون عند حسن ظن الجميع. ومن أراد أي استشارة فأنا موجود لأجيب عن جميع الاستفسارات. وما تنساوش التشجيع وديروا لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم أي جديد من قناة الصيدلية الاستشارية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.